يا l'équipe، الانسانة هذه لا تبكي دوكا، نقسم لكم بربي، والله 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 العلي العظيم غير هنا مشبعتني كلام اكو عارفينه. انا ما انا باش تقبضيش عليا هضرت كيما هادوك، ولا نحن نهضروا face à face، نهضروا مليح face à face. بصح هنايا البنات هي تلعب double rôle. قالت لي يا بنت البرارك، يا بنت البرارك، هكا تكتب لي يا بنت البرارك. من وقت الانسان يتعاير بفقره. الرسول عليه الصلاة والسلام وتربى فقير. شكون انت باش تعايري الفقر؟ اللي دوكا جاتك بالادعيه تهضري، تعرفي يا ربي انت تعايري الانسان بفقره. ها سما انت كنتي عايشه في القصور، انت يا بنت القصر. ها ياك كنتو انت ثاني كي تقولي انا زواليه وتربي وترعرعت في بيت بسيط وكذا وكذا، على دوكا راك تعايري الناس. خرجي بوجهك الحقيقي، قابلي، كوني انسانه تاع مواقع، يعني تواجهي مشاكلك. علاه تخاف؟ غلطيش الناس. عمري انا في حياتي، انا les abonnés تاعي يعرفوني، والله ما ندخل روحي في الناس. انا الناس محاسبين باللي ممكن انا تكلمت عليك على جال فولا راح تنحي. والله يسهل حكم ربي سبحانه، ورانا كاع في الهوا سوا. شكون انا باش تحكم؟ ربي سبحانه قال ان الحكم الا لله. شكون انا باش تحكم عليك ديري ولا تنحي؟ حنا عندنا خلاف ثاني، خلاف ثاني اللي هو انت درتيه، كنتي حابة تاكليني وقال كنتي حسبتني كيما معايرتني بنت البرارك، ما نفهمش كيما كتقولي انت. اسما انت كنتي حتى تعفسي على وحده زواليه، كيما نفترضوا زعما انت الزوالي تاكليه، فهمتيني؟ على هذه اللي هضرت، كنت حابة نعرف على بلوكتيني ولي les vidéos. هضرت على ال blocage، ما هضرتش على حاجة واحدة اخرى. ما تهضريش هضره عليا انا مازال ما هضرتهاش. انسانه تاع واقع ماشي تاع مواقع. على كل حال انت complet عايشه في المواقع، خاطر يروحوا لك هادو تاع مواقع. c'est pour ça لازم تصطنعي، parce que انتي هادو تحبيهم بزاف، فهمتيني؟ sinon يا العزيزة يا الغاليه، ربي يهديك، انت انسانه مريضه. بعد ما قريت les messages هادوك اللي بعثتيهم، وراح تتحاسبي، راح تتحاسبي على كلمة خطيرة قلتيها هنا، راح تتحاسبي عليها بزاف. راح نوري لك بنت البرارك اللي سميتيها بنت البرارك كيما قلتي تيا واش يخرج منها. et voilà، والله يسهل عليك وعفيني بك بالتمثيل تاعك، من عينيك تباني راكي زايدة عليها. عفيني، انت انسانه مهبوله مريضه، عفيني.